Good morning. How are you? جاهزين نبلش letter جديد يا حلوين؟ طيب خلينا نرجع ونعيد letter، كل ال letter اللي اخذناهم. جاهزين؟ يلا. هذا letter ايش؟ F. ايوه. G G. J J. بس مع بعض، مع بعض. K L. شو بعدها بعد ال L؟ M. برافو. N. اخر واحد اخذناه O. برافو. طيب اليوم بدنا نتعرف على letter جديد اسمه letter، اسمه letter P. شو اسمه؟ P P. طلع علي، طلع علي، اسمه letter P P P P P. Pencil قلم. P pencil قلم. كمان مرة يلا. P pencil قلم. P plane طائرة. طيب شوف كيف بدنا نكتب letter P. طلع علي، شوف كيف بدنا نكتب letter P. طلع علي، طلع علي، يلا. حكينا بنمسك النقطة من، نمسك النقطة من line 1. طلع كيف؟ بنعمل عصاية. طلع كيف؟ بنعمل عصاية، بعدين بنعمل لها بس button، بس button واحد، بس button واحد. طلع كيف؟ هي عملنا العصاي، نعمل button واحد. هاي letter ايه؟ Letter P ال capital، letter P. طيب كيف letter P ال small؟ منروح على line 2 ومننزل الخط من line 2 ل line 4، بعدين نعمل button صغير. شفت كيف P ال small؟ شفت كيف P capital؟ P capital استخدمنا line 1، اما P ال small بلشنا من line 2. واضح؟ سهلة ولا صعبة؟ سهلة. Welcome welcome letter P. Welcome welcome letter P. Welcome welcome letter P.